السلام الدراري، جيسبر تكونوا على خير وبخير. في الفيديو ديال اليوم غنحاول نبارطاجي معكم واحد الكا اللي طرات لي انايا. تخيلوا معايا من نهار حطيت الفيديو الاول ديال دابا في اليوتيوب مرضى من ورا مرضى. تخيلوا معايا كانت جاتها لا دياري حاشاكم ولات كتشقي ليا، ضعفت لي ولاو فيها الحناش. دابا مسكينه ولات فيها بحال واحد الحزازه في راسها، بحال التشونيه. ما فهمتش انا هاد الكليبه مسكينه تجمع عليها كلشي في خطره واحده في ظرف ديال سيمانه. تخيل معايا سيمانه داكشي متابع. عايشه كنشوف انا مسكينه والله الا تصدمت، شوكيت بلاصه هازت الدقه والله وليت خايفه تموت. جاب الله ديجا مفاكسيه دو فاكسان ومازال صغيره، دونك باقا في الجهد واحد شويه. الفيديو ديال اليوم غنحاول نعطيكم الطريقه كيفاش الا جا في الشيو ديالكم ولا الكلب ديالكم ولا المشيشه ديالكم تونيا ولا شي حزازه ولا بدا كيطير لها الزهر. نعطيكم الطريقه اللي افيكاس ومزيان. هاد الكا طرات ليا باش نبارطاجيها معاكم وحتى نتوما تعالجوا الكليبات ديالكم ولا المشيشات ديالكم راسكم. كيف كتشوفوا الكليبه هي في لاكاج دابا، كاينه في لاكاج غنخرجوها دابا. كنتسنى غير في واحد صديق سعيد غيجي عندي دابا وغادي نبداو المهمه ديال كيفاش نطريطيو الكليب ديالنا الى طاح في هذا الكا. المهم الدراري كيف كتشوفوا ها نتوما ولات فيها بحال التبرقيع هادي في راسها. كانت في النوبه الاولى كانت غير ضريبه صغيره كنت كنسحبها ناطيحه ولا شي حاجه، وكانت ليا 3 جوغ كبراش. المهم غادي نحاولوا نزربوا عليها باش ما تديش لها في الكور ديالها كامل. المهم الدراري اول حاجه غنحكوا لها الثومه فين عندها تبرقيع في راسها. ديجا حاليا كاين غير في بلاصه وحده كيف وريتكم، باش ديك البكتيريا اللي فيها تحرق وتشور. حكناها مزيان صاحبي. هاد العمليه الدراري حاولوا ديروها كل نهار مده ديال سيمانه صافي، راه غيبدا يبان لكم العربون، الزغب غيبدا ينوض اوتوماتيكمون. ودابا الدراري نحاولوا نعقموها، غنديروا ليها بيطادين فوق من ديك الثومه اللي درنا باش تحقم مزيان ويعطي المفعول ديالها مزيان. باتوشي كتشوفوا الكليبه راه صابره، حيت فيها لا ديسيبلين. كليبه اخرى راه بقاو دابا كتفركل. هاد البلايصه سعيده من هنا تبان لي مازال غادي نطلي لها الزاب، كيطير لها الزاب من تما غادو كديه عليها. شوفوا الدراري راه كيما ما كيديرش لها في نفس فين طاير لها الزغب، خاص يحاول يدور حتى على البلايص اللي حداها باش ما تكونش باديه فيها عاوتاني كديه فيها. بالنسبه للدراري البوماده كاينه البوماده غريزيو تري افيكاس. هذه تصلح كما كنقولوا التونيا الحزازه. تقدروا تستعملوها بوحدها راه افيكاس، مي حنا بغينا نعقموا مزيان باش نيفيتيو انها تكون ديجا غادو كدير فيها اكثر. مي كاين اللي يقدر يستعمل غير هاد الكريزو راه بوحدها راه افيكاس.
غنشدها لك. ديجا راه الثمن ديال هاد البوماده هادي راه رخيص بزاف، دايره غير 12 درهم وراه افيكاس. تلقاوها عند الفارماسي سميتها غريزيو. حط خيرها. كاين واحد الطريقه اخرى الدراري باش كنعالجوا هذا المرض هذا الجلدي. كاين الدراري بزاف كيستعملوا الزيت المحروقه باش يداويو هذا المرض هذا. كيقول لك حكا كيداوي السم بالسم. وفعلا هاد الطريقه انا ديجا فايت نجربها لواحد الروتويلر، وصراحه كانت افيكاس وعطات المفعول ديالها. غير هي تستغرق في واحد الوقت تقدر توصل حتى لشهر. يلا يبينوا لا الزغاب فهمتونا الدراري. مي انت كتبع هادشي ديال التعقيم اللي صراحه اللي افيكاس فهمتيني، ما يخلي ما تداويش المرض بالمرض. توما وبيطادين ولا لانكول وبوماده ديال الجلد راه افيكاس الدراري. المهم كان هذا هو لا فيديو ديال اليوم، ما نطولش عليكم اللي جا احسن من اللي فات. بيس اند لوف.